يضرب بالطماطم ثم يرشق بالبيض، وأخيرا يتعرض لصفعة على وجهه. حماية ومراقبة لصيقة مع حوادث متكررة جعلته حديث العالم. الرئيس الفرنسي وخلفه عشرات الرجال، عمليات أمنية، حملات اعتقال، وتفاصيل دقيقة. من يحمي الرئيس الفرنسي؟ ومن هم رجال ماكرون الأقوياء؟ في يونيو من العام 2021 كانت السلطات الفرنسية في حالة من الاستنفار، وتحديداً في منطقة دروم جنوب شرقي فرنسا، وذلك بعدما تعرض الرئيس الفرنسي إيمانويل ماكرون للصفع من قبل شاب خلال جولة له بالمنطقة، لتقوم السلطات باعتقال شابين، أحدهما كان من صفع الرئيس ماكرون. الشاب الذي صرخ قبل أن يضرب الرئيس الفرنسي تسقط الماكرونية لم يتعرض للضرب من قبل حراس الرئيس على الفور، بل تم اعتقاله بعد ذلك من قبل السلطات المختصة ليحول إلى المحكمة مع صديقه بتهمة إهانة رئيس الجمهورية. إلا أن الحادثة لفتت الأنظار أكثر حول حرس الرئيس وطريقة تعاملهم مع مثل تلك الحوادث، بالإضافة للقوة والصلاحية التي يتمتعون بها. ماكرون يمكن القول أنه من أبرز الرؤساء بتاريخ فرنسا، الذي عدل بشكل كبير على المجموعة الأمنية المختصة بحمايته، وذلك على عكس من سبقوه من الرؤساء. فمع وصوله لمنصب الرئاسة رفع ماكرون من عدد حرسه الخاص، والذين يعملون ضمن قوة GSPR المسماة بقوة المجموعة الأمنية لرئاسة الجمهورية، حيث باتت تضم المجموعة 70 عنصراً. كما أنشئ في العام 2019 منصب مدير الأمن لرئاسة الجمهورية، والذي بات يشرف بشكل كامل على قوة GSPR، بالإضافة للقيادة العسكرية لقصر الإليزي، وذلك بهدف تخفيف الصعوبات التنظيمية في الرئاسة. رغم ذلك بقيت تلك القوات تتبع لوزارة الداخلية وتتلقى الأوامر منها بشكل مباشر بدون أي استقلالية في القرارات، وهو ما حدث عندما تعرض الرئيس الفرنسي للصفع، إذ قامت الوزارة بإرسال قوة لاعتقال منفذ الاعتداء على الرئيس. المجموعة الأمنية لرئاسة الجمهورية الفرنسية تختص في عدة أمور، أولها الحماية الشخصية والفورية للرئيس الفرنسي، وتنفيذ التدابير الأمنية اللازمة خلال الجولات والزيارات، بالإضافة للتنظيم المادي وسلامة الرحلات الخارجية للرئيس. تلك المجموعة المختصة اليوم بحماية الرئيس الفرنسي مرت بالعديد من التغيرات، ففي العام 1943 تم إنشاء GSP، وهي مجموعة الحماية الخاصة، وفي البداية كانت مختصة بحماية رئيس الوزراء حينها بيير لافال، ثم أوكل لها مهمة حماية الرئيس وبعض الشخصيات المهمة في البلاد. وحسب المصادر التاريخية فإن تلك المجموعة أنشئت على أنقاض مجموعة الحماية التي أسسها الرئيس الفرنسي الأسبق شارل دي غول، والتي اختصت بعدة مهام وكانت مرافقة له بشكل دائم. عام 1971 طرأ تغيير جديد على المجموعة، إذ باتت تسمى بالخدمة المركزية للسفر في مهام رسمية، وأوكلت لها مهمة حماية الرئيس الفرنسي والشخصيات المهمة الفرنسية والأجنبية خلال الزيارات والرحلات، فيما أوكلت مهمة حماية الرئيس الفرنسي داخل قصر الإليزي وفرنسا للحرس الجمهوري القديم. وبعد مرور سنوات ومع نجاح المجموعة بشكل فعال خلال الرحلات والزيارات، أنشئت رسمياً في العام 1983 مجموعة GSPR، لكنها في البداية وجدت فيها العديد من العيوب، كما اتضح نقص الخبرة لدى بعض العناصر بسبب سوء الاختيار، ليتم في العام 1995 إعادة تشكيل الوحدة بالكامل، واعتمد الاختيار على ضباط رفيعي المستوى في القوات الخاصة الفرنسية، حيث ضمت المجموعة في ذات العام 26 عنصراً من القوات الخاصة ومثلهم من الشرطة الوطنية. وسجل في العام 1998 انضمام أول امرأة للمجموعة، وذلك مع خضوع المجموعة بالكامل لتدريبات مكثفة قبل الانضمام لها.
في العام 2002 ارتفع عدد العناصر إلى 60 عنصراً على إثر محاولة أحد الأشخاص مهاجمة الرئيس الفرنسي آنذاك جاك شيراك، ويتم اختيار قائد للمجموعة بالتناوب بين القوات الخاصة والشرطة الوطنية كل عامين. ورغم المعلومات التي سردناها لكم في هذا التقرير، فلا تزال حتى اليوم شروط الانضمام لتلك القوات أو طريقة اختيار العناصر مجهولة. كما تذكر بعض التقارير الغربية وجود حراس من خارج القوات التي ذكرناها، وهؤلاء يعينهم الرئيس الفرنسي بشكل مباشر لأسباب خاصة ليكونوا ضمن طاقم حمايته المرافق له في رحلاته. ومع هذا يعتبر اليوم الرئيس الفرنسي الرئيس الأكثر تعرضاً للحوادث في الآونة الأخيرة. فهل تعتبر تلك الحوادث فشلاً لحرسه الخاص برأيك؟